هلا بالزوار، هلا بالزوار، تمر هند يا زاير، اشرب اشرب اشرب. تعالي يا ابوي، صوف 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 صوف. تمر هند. هاي كافيه بالحليب ابوي. تمشي ماشي هذا تمشيني قدام الوادي يا زاير. طيب كنت نشوف يسوي شرايح ايراني. الو يا هو هلا بيه تفضل يا زايد تمام حال يا زايد هلا بزوار ما بارد الدوار، موفقين ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. اخذ مرادك يا تعلم يا زار كبر بالحياه يا بابا. تعالي عصير عمو داير. شكرا. ما شاء الله عمي. تسقط القادات هكذا علي هذا لغات الحديد الصراحه امين علي هلا بالزان شاي ابو علي، شاي وحامض. مخلمه